أيها الإخوة، قد أصيب عدد كبير من الأمة الإسلامية بردة فكرية آمن بما أحدثه وأبدعه وما جاء به الغرب كإيمان بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم من علم وفلسفة وحكمة وتكنولوجية، ومما خفى وراء هذا الحجاب الجميل القشيب من دهرية وإباحية ورقص وغنى وفحش وزنا وفوضى جنسية ومفاسد خلقية وعلاقات محرمة ومحبة جنونية. قد سلط الغرب هذه المصائب السود الداهية على الأمة الإسلامية بكل شطارة وذكاوة وهم لا يشعرون، بل يعدون دهاء الغرب وكيده نعمة ربانية غير مترقبة. هذه الردة الفكرية قد أحاطت الأمة من الجوانب. يلقي خطبته حول الموضوع الردة مفهومها الواسع، فالأخ حسان وادنبي ليتفضل. الحمد لله ربنا تعاظم ملكوته فاقتدر، وتعالى جبروته فقهر. كتب العز لمن عطاه، وجعل الذل لمن عصاه. أشهد أن لا إله إلا الله، وأن محمدا عبده ورسوله المصطفى من البشر، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وأساتذتنا الأفاضل وزملاء الأعزة وإخواني في الدين، أشكر شكرا جزيلا لأساتذتنا الكرام الذين أتاحوا لي هذه الفرصة السعيدة المباركة الميمونة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول موضوع هام: الردة في مفهومها الواسع. أيها الإخوة، شهد التاريخ الإسلامي حوادث ردة عديدة، أبرزها وأعنقها ردة القبائل العربية على إثر وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. الثورة الكبيرة التي وعدها أبو بكر الصديق في مهدها بإيمانه وعزمه الذي ليس له مثيل في التاريخ، ومنها حركة التنصر التي انتشرت في أسبانيا على إثر جلاء المسلمين، ومنها قضايا شاذة من ارتداد بعض ضعاف العقول وصغار النفوس من المسلمين عن دين الإسلام واعتناقهم للبرهمية أو الآرية في الهند. وفي الحقيقة إن تاريخ المسلمين لا يعرف الردة العامة كما اعترف به مؤرخ الديانات، ولكن جرب العالم الإسلامي في العهد الأخير ردة اكتسحت عالم الإسلام من أدناه إلى أقصاه. أيها المستمعون الكرام، حملت أوروبا إلى الشرق الفلسفات التي قامت على إنكار أسس الدين وإنكار القوة المصرفة لهذا العالم، القوة الواعية التي أخرجت هذا العالم من العدم إلى الوجود، وبيدها زمام الكون، ألا له الخلق والأمر. وعلى إنكار عالم الغيب والوحي والنبوءات والأقدار، وإنكار الشرائع السماوية، وإنكار القيم الروحية والخلقية. غزت هذه الفلسفات المجتمع الشرقي الإسلامي وتغلغلت في أحشائه، وكانت أعظم ديانة ظهرت بعد الإسلام في التاريخ، أعظمها انتشارا وأعمقها جذورا وأقواها سيطرة على العقول والقلوب. وأقبل عليها زهرة البلاد الإسلامية وزبدتها عقلا وثقافة وعلما ودراية، وأساغتها وهضمتها ودانت دماغ ما يدين المسلم بالإسلام، وتدعو إليها في أدبها ومؤلفاتها، وتحتقر كل ما يعارضها من الأديان والنظم والأقليات. هذه ديانة الطبقة المثقفة الممتازة التي تملك زمام الحياة في أكثر البلدان الإسلامية. يا أصحاب القلوب المؤمنة، إنها ردة، أقول فأقول إنها ردة اكتسحت العالم من أدناه إلى أقصاه،
وغزت الأسر والبيوتات والجامعات والكليات والثانويات والمؤسسات، فما من أسرة مثقفة إلا وفيها من يدين بها أو يحبها أو يجلها. وإذا خلوتم به عرفتم أنه لا يؤمن بالله أو لا يؤمن بالآخرة أو لا يؤمن بالرسول صلى الله عليه وسلم أو لا يؤمن بالقرآن الكتاب الخالد المعجز ودستور الحياة. إنها ردة، ولكنها لم تلفت المسلمين أنظارهم إليها ولم تشغل خاطرهم، لأن صاحبها لا يدخل كنيسة أو هيكلا ولا يعلن ردته وانتقاله من دين إلى دين. إنها قضية كبرى للعالم الإسلامي، إنها مشكلة كبرى للأمة الإسلامية، ردة تنتشر وتغزو المجتمع الإسلامي ثم لا ينتبه لها أحد ولا يفزع لها العلماء ورجال الدين. لقد قالوا قديما قضية ولا أبا الحسن لها، وأقول بكل صراحة وصراخة ردة ولا أبا بكر له. أيها المستمعون الكرام، في هذا العصر الراهن كثير من الأقطار الإسلامية والشعوب الإسلامية متأثر بالفلسفات الشرقية والتفكير الغربي، وفي تلك الفلسفات الجحود والنكران الجميل وقلة تقدير نعمة الإسلام وفضل محمد صلى الله عليه وسلم وتهوين خطب الكفر والبطنية وما اشتملت عليه الجاهلية من خرافات وضلالات وسفاهات ومضحكات وما لا يعقل عن مسلم وما يخاف معه الجرمان من نعمة الإسلام وسلب الإيمان. قال سبحانه وتعالى: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. أيها الإخوة في الإيمان، إن العالم الإسلامي في حاجة إلى منظمات علمية يعيد بها الشباب المثقف إلى الإسلام بمعناه الواسع من جديد، ويقيم في عقولهم أسس الإسلام من جديد ويغذي عقولهم وقلوبهم. وإنه في حاجة إلى رجال الأمة الإسلامية في كل ناحية من نواحي العالم الإسلام، وإنها فريضة محكمة لا تحتمل التأخير. فالعالم الإسلامي يواجه اليوم ردة عنيفة منتشرة وثورة كبيرة من إيمان وعقيدة وخلق وقيم، ولا بقاء للعالم الإسلامي بعد ضياع هذه الثورة التي طلقها الرسول صلى الله عليه وسلم وتوارثتها الأجيال وجاهد في سبيلها أبطال الإسلام. واكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. ذكر هذا الخطيب في خطبته أقوالا نافعة ونصائح غالية بأسلوب رائع، بارك الله فيه.